السلام عليكم، مرحبا بكم. فيديو كي راكم شيرات، راكم غاية لاباس؟ ان شاء الله فيديو تاعي يلقاكم بخير، وان شاء الله يكون هذا العام عام تاع خير ان شاء الله، ورزق وبركة لكل واحد، وربي يمني كل واحد شراه متمني. انا البنات قبل ما نشرب قهوة كنت درت شمخت الطعام وكنت درت المرقه. هنا البنات مرقه درتها لا حمص لا والو، كروطه ونسيت. هنا كي كنت نصور هذاك تفكرت ما درتش كروطه، هيا رحت قطعتها درتها طويلة وقطعتها زعما رقيقه باش طيب لي بالخوف. قلت لكم ما كانش عندي الحمص ما درتش، كانوا عندي غير هذوك الطريفات تاع اللحم درتهم هكا. كنت ناوية ندير سفه وقال لك لا ديري لنا مرقه راه البرد. البنات شعلت الماشينه وسيقنا وسقينا الورد مع ال période هذه، راه الماء ينقطع، كي يجي الماء toujours نروحوا لهادو الصوالح اللي تاع الغسيل مع البرد وكاع. كي ما يكونش الماء ما ندير والو، بصح كي يجي الماء نوضوا على داك البرد وكاع ونخدموا. حطيت لهم يفطروا. انا البنات في نص النهار قلت نوريكم مشترياتي تاع المواعين، كنت غير حاطتهم، بغيت نشارك معاكم هادو المواعين تاع اللي شريتهم. déjà كنت شريت ترمويات ومغارف هكا doré صغار تاع قهوة وكاع période تاع نفاسي كي زعما كي ولدت، وهادو شريتهم غير هذه الخطرة وان شاء الله يعجبوكم. كما كنتم تشوفوا البنات شريت هذا الطبسي تاع ال doré هذا اللي جاي طالع. انا راهم عندي زوج تاع plat كبار، هذا شريته 90,000. كنت déjà بغيت نقلع على هذاك السكوتش وتقطع لي تنحكه بالحبل. وشريت هادو تاني، هادو جايين شابين بزاف. شريت هادو شفتهم في الصيف كاع، كيما نقولوا كاع خواتاتي كاع شراو منهم، غير انا اللي بقيت تاليه. شريت 4 بقاو لي زوج تاني زدهم باش نكمل 6. هادوك الطباسه شريناهم 15,000. وشريت تاني هادو كارفويه تاع les donuts مقيت simple هكا تاع تحليات وكاع ولا dessert هكا تقطعي لهم ولا salade de fruits ولا، شريتهم 75,000. شريت هادو السرابيت تاني، سرابيت الاخرين كاع طاشو، كنت ريا كي نغسل بالجافيل وكاع كاع حالو. شريت هادوك سرابيت 20,000. وشريت تاني هادو les bonbonnières، هادو les bonbonnières شريتهم مور اللي ولدت. déjà كنت حطيت فيهم العسل والرب من الضربة تاع النهار اللي درنا قهوة تاع المزيود، حطيت فيهم العسل والرب مع المسمن كما كنتم تشوفوا بنات. هنايا شريت هادو زوج ب50,000، 25,000 الحبة. شريت زوج، وتاني كنت باغي نشري وحده كبيرة وراني بين نشري ونشري مانيش عارفه الكبيرة اش ندير فيها. قولوا لي عطوني هكا des idées الكبيرة اش ندير فيها. الكبيرة تنباع 45,000 وكاين اللي راه دايرها 53. قلت نشري مع هاد زوج نشري وحده كبيرة ان شاء الله يا ربي. لا شريتها نوريها لخواتاتي. كما كنتشوفوا هنايا نبلاصيهم في هذيك la boîte، وهنايا كما كتشوفوا بعد ما بلاصيتهم. وشريت تاني هذا الطاجين كما كنت تشوف. هذا الطاجين شريته كنت قبل ما نولد، هذا تاع الطين بيه بالكسكس تاعها هكا تاع حريره تاع شوربة تاع فريك ولا شوربة ديري هكا فيه حاجة هكا ثقيلة. انا نبغي كنت باغي هكا في رمضان، هكا كي يجي رمضان هكا نشوفهم في les stories هكا دايرين في الطين هكا قلبي هكا تعجبك. هيا شراها لي الزوج. شي تاني هذا الطاجين، هذا الطاجين جاي ثقيل تاني، باقي نزيد شوية خوه كبير هكا. هذا طاجين حلو هكا ديري محمر ولا كما كنتم تشوفوا جاي تاع زداج. هذا ثقيل شي تاع 200,000. هذيك القدرة وكسكس راهي فيه 300,000 هكا ولي 380 هكا مخلصة. هذا الطاجين قلت لكم شي تاع 200,000 كما كنتم تشوفوا. قلت راه خليتها هكا، قلت ان شاء الله في رمضان ان شاء الله يا ربي لحقنا بخير نطيبو فيه. شريت هادو الزيرو زعما، هادو غير كرتون زعما نحشات لي. كنت نحوس على هادوك اللي شفتهم transparents تاع قرن الاولى، لقيت transparent وموراها اللي شريت كاع مواعين عاداك لقيت اللي كانوا عاجبيني، لقيتهم قيله 180 ينباعوا، واحد كبير واحد صغير. وهادو هما مشترياتي، وهادو هما les thermos اللي قلت لكم période اللي شريتهم مع les bonbonnières وكاع. شريت هادو les thermos ثاني قلت نصورهم لكم شيرت باش تشوفوهم. وان شاء الله لا شريت حاجة ولا حاجة نديرو الفير تاع رمضان نصور لكم ان شاء الله يا ربي. هنا البنات بغيت نشارك معكم اسهل كراتان اللي تجيني انا تعجبني. كان هذاك شوفوا كان قليت شوية حبيبات بطاطا. انا الزدر تاع الدجاج البنات في المرقه ولا في ال rôti ولا ولادي ما ياكلوش يجيهم ناشف. كنت طيبت وقعد لي ما بغاش ياكلو خليته. من بعد ما قليت البطاطا فوت هذاك الدجاج، déjà كان متبل كان طايب، غير فوته هكا حمرته في المقله. وغادي نديره هكا كغاتان خفيفة. هنا جبت زوج حبات بيض، درت معاهم شوية ملح شوية حار، ودرت معاهم هكا زوج مغارف تاع حليب باش نخفف هذيك la crème fraîche. وتبغي ديري فرماج ولا كيما تبغي. انا كيف درت من الفوق كنت شاريه تاني، شريت هذاك طرف 20 mille تاع شيدر، وشريت هذه crème fraîche تاع ماتر. قلت ما كان لاه زعما ندير la chèvre لا هذاك الفرماج تاع المربع، ما كان لاه نديره. كيما كنتم تشوفوا غادي ندير هكا شوية دهان، خاطش راني كيما نقولوا ما فيها لا ليدام لا والو. هنا شوفي ساهله، اسهل كراتان انا تعجبني. نديرو هذيك crème fraîche هنايا وندير هكا شوية فرماج ونوجد معاه شوية سلطة، وهكا كنت درت لهم حشا خفيفة ظريف. et voilà كيما راكم تشوفوا درت شوية تاع la crème fraîche هنا غادي باش نخففها. وهنا تبغي الفرماج انا تقدي هي ديريه من التالي كي تبغي يطيب هكا باش يقعد لك من الفوق. انا قلت نديرها على وقفه، راكم عارفين شيرات période تاع برد، زعما تبغي ديري حاجة خفيفة وتروحي ترقدي ولا تروحي تقضي couverture ولا مع البزوز. ان شاء الله راهم قراب يدخلوا يقروا، ما بقالهمش بزاف. العطلة déjà كملت بالخف، 15 يوم هذه كملت. هي ديري هذه هكا ولا تاني ديرها في رمضان، ترافقيها مع رمضان تاني ما ناكلوش بزاف، هكا تحطيها لهم. et voilà هنايا البنات غادي ندير شوية دهان قلت لكم باش خاطر ماني دايرة لا زيت لا والو هكا، وربي هذاك الفرماج وبصاي ساهله خفيفة ظريفة، ديرها مع سلطة ولا كما قلت لكم الشيرات. وهذا هو فيديو تاعنا اليوم. على بالي طولت البنات، شجعوني شوية باش واحد ما يقباش هذاك العزج ينوض يصور لكم. هنايا كيما راكم تشوفوا انا درت هذه gratin، déjà كنت دخلت للشيرات دوشت لهم، هيا قلت نديرها في الكوشة ونقدر بلاصي انا والبنات، نزيدو معاها شوية سلطة. سلطة تاني كنت منقيتها البنات بالخف. كما قلت لكم البنات ما تنسوناش ب les likes، خلونا commentaire هكا شجعونا شوية باش نقدروا نصوروا معاكم، وان شاء الله وهنا وصلت معكم الى اخر فيديو. نقول لكم تهلوا في روحكم البنات ومع السلامة.